السلام عليكم شباب، اليوم جبت لكم فيديو جديد، وان شاء الله بهذا الفيديو راح اسوي لكم شرح عن طريقة اخذ الكتب من المكتبة. طريقة كلش سهلة. نحتاج المواد، نحتاج خشب، اي block عندك، ونحتاج minecart shears هذا شباب، ونحتاج سكة، ونحتاج redstone، ونحتاج lever. بعد ايش نحتاج؟ نحتاج المكتبة بعد، اكيد نحتاج المكتبة، ونحتاج بعد الكتب نريد نخليهم. وهاي الطريقة مو بس كتب تقدر تخلي بيه بالمكتبة، تقدر تخلي حتى جواهر او اشياء، يعني يصير مثل المخزن. الطريقة كلش سهلة وبسيطة، ما يحتاج لها شي صعب. اول شي نريد بلوكات، هاي الطريقة شباب نمدها. بس شلون نسوي شباب؟ نكسر هاي البلوكة ونحطها هنا بلوكة، ونخلي سكة، ونخلي minecart with shears هنا شوية دفعة. تعال عفوا شباب، شوية لازم ما يصير أعوج. هسه تسوون هاي ترجعون البلوكة. هسه ترجعون البلوكة. لو هسه شو راح تسوون؟ راح تروحون لهاي الجهة شباب، راح تخلون البيستون، تخلون لازم شباب بهاي الطريقة. راح تصير صعبة وياكم، بس لحظة. زين شباب خلينا نكسر هاي، لحظة، خلي هاي هيك شباب، ونرجع نحط كمل هاي. بعد ما نحط هاي نخلي المكتبة هنا. نجيب شوف ال lever، ما تحطوه على البستون، تخلوه هنا قريب عليه، نشغله، نشيله، نكسر ذني، لحظة شباب نشوف صار. شباب من دائما ما تقربون لما تشوفون هاي الدائرة البيضاء، شوفوها، ما تخلوها عليه، يطلع لك كلمة open، تدوس على open يطلع لك ذني. هسه راح تنقل ذني هنا كتب عود، كتب شباب، يعني تقدر تجي لهنا توصل، حتى تقدر تسوي مخزن شباب تخلون بيه ماس، يعني مخزن سري، يعني ما حتى يعني ما متوقع واحد يحط مخزنه يعني بالمكتبة. تقدر تكمل تاخذ كتاب تكمل تروح. وشباب إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.